السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جبتكم العروسات تاع بتي فور. درتهم في الدار ساهلين ماهلين، ما فهمش الزنقة بزاف. طريقة سهلة. العروسات تلقاوها تحت الفيديو في صندوق الوصف. نبداو في المقادير. هنا نحتاجو بول هذاك ولا تيرينو وثلاث حبات بيض. البيض تاعي لازم يكون درجة حرارة المطبخ توجور. البيض هنا البيض وزنته الحبة يوزن 60 غرام الحبة. باسكو سا ديبون من ذاك يكون بيض صغير من ذاك كبير. يهمنا الميزان تاع البيض مع لافارين باش ما تاكلناش بزاف ولا تنقص لنا. هاي لك اللي عنده ميزان يستعمل ميزان وما عندوش يوزن بالكاس. هذا الكاس يرفد 200 غرام. هاي لك وزنت لكم بالميزان 200 غرام. استعملت سكر عادي. وتحبوا ديروا فاني، لا فاني لازم ديروا ماشي تحبوا. هنا درت القشر تاع البرتقال كنت كونجليهم في كونجيلاتور باش يزيدونا في الكو برك. تما تقدروا ديروا بك لافاني وحدها، اختياري هذا. ما تقدروا ديروا قشور الليمون، هنا يبقى اختياري. متكثروش ديروا كمية قليلة. نطلعوا البيض تاعنا مع السكر بالباطل مليح. لازم تستعملوا باطل باسكو لازم هنا في الريسيت هذه لازم يطلع الفوليوم تاع البيض والسكر حتى يطلعوا لنا بلون. تقدروا تخدموا باليد بصح تشد لكم الوقت والتعب ثانيت. هنا تخلطوا مليح من جهه واحده، توجور من جهه واحده، ماشي تخلطوا من جهه ما تبدلوا جهه الاخرى باسكو حيعاود يطيح لكم البيض تاعكم على السكر. تخلطوا حتى يطلع لكم البيض. هنا كي بدا يطلع لي دوك تشوفوا كيفاش تثيقوا بلي يطلع لكم البيض، يعني كامل تعرفوا الطريقه. هاني يجيكم ثقيل شويه ويجي بلون بيض. توجور نخلطوا من جهه واحده وما نبدلوش الجهه. هاي بعد ما طلعتو مليح يولي بيض الخليط تاعنا ويجي ثقيل شويه كيما راكم تشاهدوا. هني طريقه سهله بزاف. نجوزو المرحله تاع نزيدو الزيت. توجور نخدم لكم بالبيض عفوا بالميزان ولا الكاس. هذا الكاس يرفد 210 مليلتر هكاك، 210 غرام اذا عمرتوه بلان. في الوصفه تاعي نحتاج 150 250 غرام تاع الزيت، يعني كاس ونص. الكاس يرفد 210 مليلتر ولا 210 غرام. نعاودو نخدمو بالباتور. هنا ثانك لازم الباتور. نخلطو الخليط تاعنا مرة ثانية دوزيام فوا توجور من الجهة واحدة. والزيت تاعنا ما نفرغوش ديريكت ولا على طروا فوا ولا نبقاو نفرغو فيها خيط. انا ما عنديش كل يشد لي تما قاعد نفرغ ونخلط نفرغ ونخلط. ما يهمش، المهم تفرغوش على ديريكتومون ولا على دو فوا. هنا نطلعوها بالزيت، نديرو وندورو ونخلطو حتى تطلع لنا شويه. طريقة سهلة يعني بك تبعوا المراحل. مقادير كامل متوفرين في الدار. هنا نكملو كامل الكمية تاع الزيت. توجور نفرغو بالكمية صغيرة ماشي ديريكتومون. هنا درت كاس كومبلي 210 ومن بعد ضفت 40 غرام، يعني 250 غرام الزيت كامل. انا كي تخلص لي الكمية تاعي منحبش نبقى نخلط شوية واحد دقيقة هكاك. كي نكمل المرحلة هذه نجوزو لطروازيام ايطاب. نحتاجو لا مايزينا تاعنا 250 غرام. اللي ما عندوش ميزان يوزن بالكاس. الكاس تاعنا يرفد 210 غرام، تما يعمر هذيك 200 يعمر الكاس كومبلي
ويزيد له شويه واحد زوج مغارف كبار تاع مايزينا. بالنسبه هنا مايزينا ولا نيشا كل واحد كيفاش يسمعها. فرغوا الكونتيتي تاعنا كومبلي فوق الخليط. لازم تحترموا المقادير، ما تنقصوا ما تزيدوا باش تنجح لكم الوصفه تاعكم. دوكا في المرحله هذه منحتاجوش الباطير، لازم لنا اون سباتيل هكا ولا مغرفه تحطب، يعني واش كان عندكم متوفر. نخلطوا كامل مايزينا ندخلوها في الخليط، لازم تدخل مليح. مام رانا نخلطوها مام طون نمسحوه على لي كوتي. مام هذوك لي بول تاع لا مايزينا لي بول اللي يكونوا داخل لازم نمحوهم نمسحوهم كامل. يجينا خليط تاعنا ليس. دخلت واحد 5 دقايق هكا كيما راني نخلط. دخلتو ميم طون راكم تكورنيو على لي كوتي تاع البول تاعكم، وفي نفس الوقت تنحو لي بول تاع المايزينا، يعني هذوك البولات تاع المايزينا. هنا بعد ما كملت كامل خلطها مليح، نحيت لها كامل هذوك الحبة تاع مايزينا الداخل. نحصلوا على هذا القوام، تكون خفيفة بيان سور ليكيد، وتكون ليس ما يكونش فيها لي بول تاع مايزينا. هنا المرحلة الأخيرة نحتاجو لافارين 350 غرام. اللي ما عندوش ميزان يوزن بالكاس توجور. يعني هنا كي نوصل للمرحلة هذه محتاجوش الميزان، عينك ميزانك تستعمل واحد زوج كيسان هكاك تاع فارينة. انا ما رميتش كامل لا كونتيتي تاع لافارين باسكو سا ديبون كل مره كيف تجي لافارين على حساب البيض، لا تابسوربي ولا ما تابسوربيش. كاين لافارين اللي تشرب باسكو. هنا كي نفرغ لا كونتيتي نقصت شويه لافارين باش نشوف من بعد ما تحشيها ليش. نخلطو كيما راكم تشوفوا، ندخلو برك لي زانغريديون يعني نلمو لاباط تاعنا برك، ما يهمش تخلطو من جهه ولا. هذه الطريقه او ميم طون راكم تمسحوا في القاع تاعها ولي كوتي باش ما يبقاو لكمش كامل لي بول تاع فارينه ولا، ويجي الخليط تاعكم ليس. ضفت الكميه الثانيه تاعي ونخلط. هنا كي يبدا يثقل الخليط تاعكم تقدروا تخدموا بمغرفة تاع الطب باسكو السيليكون تعيي شويه. انا سي بون مزيدش لافارين، بقات لي هنا واحد 20 غرام ولا 30 غرام ما استعملتهاش. يعني عينك ميزانك حتى تحصلوا على القوام هذا يكون ثقيل شويه، ثقيل بصح ليكيد كيما راكم تشوفوا. يعني قسما نقدر نبوشيوه بلا بوش. راني وجدت البلاكه تاعي السنيوه تاعي مع بابي كويسون، درت له تحت شويه لاباط باش ما يطلعليش على لي كوتي، خاطش كيما تعرفوا البتي فور لاباط تاعو ثقيله، كي تكونوا تبوشيو كاباب تطلع لكم الورقه هذيك تاع بابي كويسون تعيكم في الخدمه. يعني ديروا الطريقه هذه كامل تعرفوها بيان سور. تخدموا بلا بوش بيان سور، لازم تستعملوا هذه الادويه هذه تكون شويه كبيره. يعني اختياري كل واحد كيفاش يحب يدير لي بتي فور تاعو صغار ولا كبر، اختياري. هنا كي توصلوا هنا تكونوا قبل ما
قبل ما توصلوا للمرحلة هذه تكونوا شعلتوا الفرن تاعكم 180 درجة. إذا عندكم فونتيلي شعلوا 180 درجة، واللي ما عندوش فونتيلي عنده كويزينير يشعلوا 170، ولا كل واحد يعرف الفرن تاعو بيان سور. يشعلوا 170 يطيب البتي فور تاعو، كي يطيب من تحت شوية حمار على لي كوتي من تحت تشعلوا لهم الفوق حتى يجيب لاكولور تنحو، ماشي ما يهمش يعني ماشي حاجة واعرة، ولا كل واحد يعرف الفرن تاعو. بصح اذا كان عندكم فونتيلي بروفيسيونيل ديروه في الفرن 180 درجة، يا ربي 13 دقيقة 15 دقيقة سيبو. ما تكسروش راسكم تقعدوا تعسوا فيه ولا تشعلوه من تحت ولا من الفوق. هنوريكم ابي بي كيفاش تخدموا، كل واحد كيفاش يخدم. انا هنايا وريت لكم ابي بي، يعني ماشي زعما كوموند هذه ولا جوست باش تشوفوا الريسات ولا طريقه. تقدروا ديروهم صغار مدورين طوال كيما تحبوا، اختياري. هنا باكي تبوشيو، ما تحطوش لابوش تاعكم في تلصقوها مع بابي كويسون تبوشيو، باسكو هنا تحرقوها شغل ديروها مبومبي شويه. كي تبوشيو طلعوا شويه لابوش تاعكم. هنا كيما راكم تشوفوا يجوكم شويه كبار، شويه شغل فوليوم منفخين شويه. هنا درت شويه لي موديل ابي بي برك. لا كونتيتي تاع لابسه تاع اليوم خرجت لي سنيوه هذيك الاولى عامره كومبلي، وخرجت لي هذه سنيوه صغيره شويه عليها، وخرجت لي هذا المول. والحبات تاعي درتهم مويه شويه كبار، مويه رايحين الكبار. هنا فونيتهم الفور تاعي فونتيلي، شعلت لا فونتيلاسيون تاعو، واني دايرهم 170 درجه. اللي ما عندوش فونتيلي يشعل من الفوق ومن تحت راكم تعرفوا، حتى يجيب لاكولور تنحو ديريكت. بعد ما طابوا لي كامل خليتهم يبردوا مليح. تحبوا تلصقوهم بالكونفيتير ولا تحبوا تلصقوهم باللاجيلي ناباج، هذاك هو عملك. بعد ما طابوا لي انا حمرتهم شويه زياده، خفاف وهايلين كاع. ممكن تقسموهم يجو كروستيون وطرايه شويه. هنا كونفيتير اختياري، كل واحد كيفاش يحب. يدير كونفيتير ولا تلصقهم بشوكولا ولا كونفيتير تاع فراس ولا لاجيلي ولا كيما تحبوا، اختياري. لازم يكونوا باردين كي ديروا لهم الكونفيتير. يعني طريقه سهله ماهيش حاجه كبيره ولا مام. لا ريسيت ما فيهاش مقادير بزاف. انا بعد ما لصقتهم نوريكم غير حبات برك. تقلاصيهم بشوكولا ضاضع ولا كيما تحبوا، شوكولا نوار ولا اولي، تزيد لها شويه زيت. ولا انا ما كانش عندي شوكولا نوار ولا اولي، واش درت؟ كانت عندي شوكولا بلون، ذوبتها في ميكرووند، زدت لها شويه زيت، وزدت لها ليكستري تاع ماشي ليكستري، بطالون تاع شوكولا، يعني باش تجي بدي شويه لاكولور مارون وتجيني في الكو تاع الشوكولا. ما كانتش متوفره عندي شوكولا نوار. تكلاصي الشوكولا تاعكم تكون شويه ثقيله، ما تكونش سخونه، باسكو كنت تكلاصيهم سخونين تعاودوا تحطوهم باش يشوي يسيح لكم كامل، ما تحكمش فيهم الشيكولا. وهنا اختياري، كل واحد كيفاش يحب. تقدروا ما نديرهمش كاع شوكولا. هذيك لاكولير تحصلت عليها شوكولا بلون مع بطارون تاع شوكولا والزيت. يعني بوش عندكم في الدار تقدروا تخدموا. هذه هي الوصفة تاع اليوم، كانت سهلة بزاف ورابيد، توجد فيت فيت. يعني فهمتكم كامل لي زيطاب تاعها. عملك بعد ما ديكوريتهم لوسات بزاف شابة، يعني كي ديروها تشوفوا لي زيطات تفرحوا بها. بعد ما طابوا لي كامل وبردوا وديكوريتهم
هام لي كيفاش حطيتهم لكم هنا بلوزير موديل. درت هنا مدورين، درت هنا هذوك الشكل من هنا ها، ودرت هذوك الصغار ما فيهمش الكونفيدر. يعني اختياري، كل واحد كيف يحب. ان شاء الله تكون عجبتكم العروسات وتجربوها، والوصفة تلقاوها تحتها في الصندوق الوصف. قووا على خير، الوصفة الجاية